بسم الله الرحمن الرحيم. يا رازق يا فتاح يا كبير يا مرتاح يا رازق يا رازق يا باعث يا وارث يا تواب يا رازق يا رازق يا محمود يا معبود يا ودود يا رازق يا رازق يا عزيز يا مهيمن يا متكبر يا رازق يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي يا غني يا طاهر يا مطهر يا منتصر يا غني يا غني يا مسبب الأسباب يا غفور يا غني يا غني يا مجير يا محسن يا متكرم يا غني يا غني يا منعم يا مفضل يا عظيم يا غني يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي يا حي يا قيوم يا خالق يا مصور يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا مجيب يا كريم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حنان يا منان يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا مقيل يا منيل يا حي يا قيوم يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي يا علي يا بصير يا ظهير يا كبير يا علي يا علي يا ناصر يا منتصر يا وارث يا علي يا علي يا ناصر يا منتصر يا وارث يا علي يا علي يا ظالم يا غالم يا شكور يا علي يا علي يا محسن يا مجمل يا باذخ يا علي يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا كافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي بحق هذا القرآن وبحق من أرسلته به وبحق كل مؤمن مدحته فيه وبحقك عليهم فلا أحد أعرف بحقك منك يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت
أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت سبحان الغني الرحمن يا واحد يا أحد يا مسبب الأسباب يا عفو يا غفور يا مسبب الأسباب يا نفاح يا مرتاح يا مسبب الأسباب سبحان الغني الرحمن يا تواب يا أواب يا مسبب الأسباب يا نفاح يا مرتاح يا مسبب الأسباب يا بصير يا ظهير يا مسبب الأسباب سبحان الغني الرحمن يا قادر يا مقتدر يا مسبب الأسباب يا كبير يا متكبر يا مسبب الأسباب يا عالم يا حاكم يا مسبب الأسباب لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم لا إله إلا الله العليم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم يا بارئ البريات وغافر الخطيات وعالم الخفيات المطلع على الضمائر والنيات يا من أحاط بكل شيء علما ووسع كل شيء رحمة وقهر كل مخلوق عزة وحكما اغفر لي ذنوبي واستر عيوبي وتجاوز عن سيئاتي إنك أنت الغفور الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم، والله عاصم وجبريل خادم والبراق مركب والمعراج سفره، وسدرة المنتهى مقامه، وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده، والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين، راحة العاشقين مراد المشتاقين، شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين، سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين، صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين، جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. يا الله يا الله يا الله، يا رب يا رب يا رب، يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق، يا غني يا مغني يا غني يا مغني يا غني، يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا رزاق، يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، يا حنان يا منان، يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي، لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.
يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا غني يا مغني يا غني يا مغني يا غني يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك يا رازق يا فتاح يا كبير يا مرتاح يا رازق يا رازق يا باعث يا وارث يا تواب يا رازق يا رازق يا محمود يا معبود يا ودود يا رازق يا رازق يا عزيز يا مهيمن يا متكبر يا رازق يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي يا غني يا طاهر يا مطهر يا منتصر يا غني يا غني يا مسبب الأسباب يا غفور يا غني يا غني يا مجير يا محسن يا متكرم يا غني يا غني يا منعم يا مفضل يا عظيم يا غني يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي يا حي يا قيوم يا خالق يا مصور يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا مجيب يا كريم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حنان يا منان يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا مقيل يا منيل يا حي يا قيوم يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي يا علي يا بصير يا ظهير يا كبير يا علي يا علي يا ناصر يا منتصر يا وارث يا علي يا علي يا ناصر يا منتصر يا وارث يا علي يا علي يا ظالم يا غالم يا شكور يا علي يا علي يا محسن يا مجمل يا باذخ يا علي يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا كافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي
الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي، بحق هذا القرآن وبحق من أرسلته به وبحق كل مؤمن مدحته فيه وبحقك عليهم، فلا أحد أعرف بحقك منك. يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا وافي يا معافي. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.